افتحه واشوف شنو بيه، شوف سحر لو علق هذا مسوينه. شو تقول شو يطلع؟ أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. صدق؟ أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. لا والله يجوز، ما أدري يعني. بسم الله. هاكم هاي شوفوا، هذا مو سحر؟ هذا شوفوا شباب. طبعا هذا اثناء ما كنا نصيد بالمغناطيس وهذا الشط، زين لقينا هذا العلق. خوش سحر. شوف اسم منو، الله.